السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ مبروك العواشر، مبروك سيدنا رمضان، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وزايد الرزق. ومرحبا بكم في القناة ام ابو سوسو. اليوم ان شاء الله باذن الله جيتكم بواحد ثلاثة ديال البنانات، الا كاينين كبار غير جوج، كاس ديال العنبه ديال الزبيب اللي غسلناه ومسحناه، هنايا 8 ديال الحبات ديال التمر يكونوا معسلين، اللي هي كاس، هنايا اللوز، كاس ديال العنبه حتى هو ديال اللوز، كاس ديال العنبه ديال الكركاع، هنايا واحد 4 ديال الساشيات ديال ال flan vanille ونص لتر ديال الحليب. على بركة الله، دابا غادي نوري لكم الطريقة باش تحضروا هاد التحليه. ومرحبا بكم في قناة ام ابو سوسو، وما تنساوناش في اللايك ودقوا الجرس، وعواشركم مبروكه. بسم الله، على بركة الله، غادي نسبق الحليب، نص لتر ديال الحليب. بغيتي ديري المقادير double، تزيدي واحد نص لتر الحليب اخر وتزيدي شوية ديال المقادير. هنايا كندير بنانات، انا درت ثلاثة حيت راهم صغار. ندير اللوز ديالي، الكركاع، الزبيب حتى هو اللي غسلناه ونشفناه، كله منعش، كل شيء زوين وفيه الفيتامين. وما ندير ما فيه، راه دابا الزبيب والتمر فيهم العسل. بسم الله، دابا ندير ال flan، الساشيات ال flan ديالي. بغيتي ديري ال flan caramel، بغيتي ديري ال flan ديال ال fraise، بغيتي ديري ال flan ديال la vanille، هكا كيجي زوين، كيعطي واحد النكهة زوينة. ودابا غادي نطحن هاد المقادير كلهم ونعاودو نتلاقاو. ملي درنا دوك المقادير كاملين، دابا غادي نطحنوها مزيان. خاصها تطحن مزيان حتى كتشوفيها. حتى كتشوفي المكونات كاملين تطحنوا مزيان. وغادي نعاودو نتلاقاو باش نوري لكم الطريقة باش غادي نديروها فوق البوطه. دابا غادي نديروها في الكاسرونه ولا الطنجره اللي موجود. دابا غادي نديروها في الطنجره ولا الكاسرونه. على هذا الشكل كتجي، على هذا الشكل. وغادي نديروها فوق البوطه ونحركوها مزيان حتى كتعقد، نعاودو نتلاقاو. ودابا غادي نبدا نحرك هكا حتى كتعقد فوق العافية مهيله، ماشي تكون العافية مجهده، هي غير شوية وغادي تعقد. ونديروها في الكيسان ونديروها تبرد، وباش نعاودو نقدموها حتى تبرد. خصك تستمري في التحريك باش ما تلصقش لتحت. هي دي بدات كتعقد تبارك الله ما شاء الله، تحلية فيها فيتامينات كاملين، ما فيهاش السكر بزاف، الزبيب ما فيهش السكر بزاف، والتمر ما فيهمش بزاف، هما ديال التحلية السكريات. دابا خاصنا نقصوا شوية السكريات. ودابا غادي نعمرها في الكيسان ونديرها في الثلاجة حتى تبرد. ونوري لكم ملي تبرد ونعاودو نتلاقاو باش نوري لكم التقديم الاخير. ها هي اللي بدات كترقد، كتجي على هذا الشكل. ودابا غادي نديرها في الكيسان ونعاودو نتلاقاو. ملي درناها فوق البوطه كتجي عاقده على هذا الشكل. ودابا غادي نعمر الكيسان ونديرهم في الثلاجة. نعاود نعمر الاخر. كتجي غزاله. غديروها النوبة الاولى وتعاودوا تقولوا نعاودها ونعاودها. ودابا غادي نديرهم في الثلاجة حتى يبردوا ونعاودوا نتلاقاو ملي يبردوا ان شاء الله. كيجيو على هذا الشكل وبالصحه والراحة. وما تنساوناش في اللايك ودقوا الجرس. ودابا غادي نديرهم في الثلاجة حتى يبردوا ونعاودوا نتلاقاو باش نوري لكم الطريقة ديال التزيين. ملي برد كيجي على هذا الشكل وبالصحه والراحة، وتجربوه وما غاديش تندموا عليه. وكيجي على هذا الشكل كيجي زوين وبالصحه والراحة. وما تنساوناش في اللايك ودقوا الجرس. وهذا dessert مع هاد الايامات ديال سيدنا رمضان، منعش ومفيد للجميع. والى الملتقى ان شاء الله.